السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا. ما تبخلوش علينا ب like وبارطاجيو الفيديو واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد بحول الله. علاش تحيد ليه؟ علاش دير ليه 9 شفتي هو باش قال لك على هذا بوفال قبيلة 10. على حسب باش بوفال كاين ما كيبانش. كان يقدر يكون على الاقل واحد ثلث ساعة ديالو كاينه. علاش ثلث ساعة؟ علاش؟ على الاقل. علاش حيدتي؟ على الاقل. علاش تحيد ليه؟ علاش دير ليه ثلث ساعة مالو؟ للاشارة الان اذا ثبت اصابه الزلزولي خروجه من المونديال كاين جوج احتمالات. كاين الاحتمال الاول هو اللائحة الاحتياطيه، يعني غنعوض باش ما كان. ديروا like اخوتي الله يحفظكم. السباعي يقدر يدير حتى الاخر سعدان، يقول انا عندي المهاجمين، ارى سعدان يدخل معايا ويبقى معايا في هذا المونديال. ما تعرفش شنو قرر المدرب، او الا تشاور مع الناس يدير dossier médical، يعني كدير الملف طبي كتدفع للجنة الطبية الفيفا توافق عليه، كتجيب لاعب من اللائحة الموسعه. واللي هما جوج احتمالات 24 ساعة قبل اول ماتش، اللي هما معمه اللي ما داش وتعرفوا مزيان، واللي هو كذلك سفيان بوفاكي. وهل بوفال غيقبل يكون حل؟ هذا تحت بوفال بلي يبدا مشى المهرجانات وداك الشيء ومشى كيدير divertissement. هذا حتى Coupe du Monde راه مهرجان كروي. لا البطولة انوي ناخذ الاراء ديال الاخوان من صفحة يوتيوب قبل ما ندخل البطولة انوي، لان مباريات قوية جدا هذا الاسبوع بالمعنى والمفهوم الاولي. قبل ما نشوف الماتشات كي غتصدق والصوت غيجيبوا لينا النعاس، واش غنتحمسوا معاهم، واش غنعيشوا نهاية بطوله على حسب السيد عبد السلام القشور رئيس العصبة الاحترافي كره القدم، قال في اعاده انتخابه او هدف كان في ولاية جديدة العصبة الاحترافي، قال ودي حنا سنستمر وحتى مباراة كاس العرش غادي نلعبوها مباشرة بعد نهاية البطولة، ونشوفوا مع الكاف باش يصبروا علينا من بعد نعطيهم شكون هو بطل كاس العرش او النهاية، ويعطيهم جميع المؤهلين للكؤوس الافريقية. هذا تصريح رسمي ديال السي عبد السلام القشور. تفضل. كازا مازال بن طيب بوفال بجديده ايت بوتلان ont leur place mais le Belge وهبي est incompétent. هذا الراي ديالو. العبداتي للاسف البارحة كانت مشاكل في جوده النقل، اظن انه بسبب اختلاف تردد النقل بين امريكا وتردد الاتحاد. لا هو بقاو شادين، شكرا، بقاو شادين لتحت. علاش؟ واش بقاو نشوفوا دوك الاشهارات؟ الاشهار ديال فريدة، الاشهار ديال كسكسو، الاشهار ما كاينش مشكل. انا عارف باللي لا خص فلوس باش الناس تخدم، ولكن بزاف. لا هو اللي كان مصور ماتش ماشي هي الرياضي. لا عرفت، لا الشركة المنتجة. الشركة المنتجة، ولكن راه هذيك الشركة المنتجة خص يعاودوا يشوفوا مع، يعاودوا مع النظر في بحال هذه المناسبات، يقولوا ودي راكم ضريتونا البارح في عينينا، ما يمكنش يكون ذاك التصوير في ذاك المستوى. ما يمكنش، لا لعاب لا بالون. كتنتظر. راه حيت دوك الاشارات اللي كانوا راه كيبان كيبان voilà، كتبان راه حتى في لا ليغا دابا، في لا ليغا كتخيل انت في لا ليغا كتخيل دابا في كامب نو كتبان لهم كسكسو ما عرفتش شنو ولا لا، ما تدويش على الماركة، لا كتبان لها الاشهار الماركة. الله يعاونهم الله يسهل لهم، اجتهدوا راه كيحطوا الفلوس. ولكن في لا ليغا ما كتبانش الكره غادا، ما كتبانش ولا في لا ليغا ما كتبانش الكره فاش كتمشي حدا ال touche نهائيا. هادشي علاش شوف ما كندويش على sponsor، تيديروا مجهود كيدعم، كندوي على النقل. النقل كان خصو يكون بجوده اكبر وغنستافدوا من الرؤية بطريقة اروع. تفضل. شيري كيقول شي لاعبين في المنتخب حاضرين في المونديال من اجل السياحة فقط. يوسف كوناكي والزبير ومعمه هما احسن اختيار ممكن يدير وهبي دابا. عبد العزيز محنون اودي الله يهديكم بالعمري امرابط رحيم والكعبي ما كايناش بلاصتهم في المنتخب. بلجيكي وهبي تيقلد الركراكي. ديروا like اخوتي الله يحفظكم. في الخطة، لكن الركراكي ultra جديدة خصنا نديروا لها الركراكي. جويل كيقول بوفال aura être le meilleur remplaçant de زلزولي. الا وصلتي لهنا وعجبك المحتوى كتبوا لي ارائكم في التعليقات، ما تنساوش دعمونا ب like والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد، وبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من المشاهدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.